في الفيديو ده هنتكلم على واحدة من أهم وأجمل التكنيكس اللي ممكن تسمع عنها في الكوربريت أو في مجال الشركات، وهو الستوب ستارت كونتينيو تكنيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ويا مساء الفل والجمال. في الفيديو ده هنتكلم على تمبلت أو تكنيك معين المفروض تعمله تمبلت تستخدمه في الشغل بتاعك، هو الستوب ستارت كونتينيو تكنيك. وهينفعك جدا جدا كمان لو انت مانجر وبتشتغل مع تيم، ولو كنت انديفيدوال كونتريبيتور برضه الفيديو ده هينفعك جدا. الستوب ستارت كونتينيو تكنيك ده بسيط جدا، في اقل من دقيقه نتكلم عنه. حضرتك في اول كل سنه بتعمل تمبلت بتبعت للتيم بتاعك او بتشتغل انت عنها على الحاجات اللي ضيعت وقتك على مدار السنه اللي فاتت كلها. بتقسم يومك على اعتبار ان يومك ده 100%، بتقول والله انا عندي 30% ضاع في كذا، 50% ضاع في كذا، 20% ضاع في كذا. وبتاخد البروجكتس اللي انت اشتغلت عليها السنه اللي فاتت او اشتغلت عليها الشهر اللي فات او اشتغلت عليها الاسبوع اللي فات، زي ما انت عايز تحدد التايم لاين، وبتحدد ايه البروجكتس اللي انت اشتغلت عليها وايه هي اهميه البروجكت ده بالنسبه لك، وكمان بتحدد في الاخر كل بروجكت اخذ منك وقت قد ايه. واللي هيفيدك جدا في الستوب ستارت كونتينيو تكنيك طبعا هو الايزنهاور ماتريكس اللي كنا اتكلمنا عنه في الفيديو اللي فاتت. لو ما شفتش الفيديو روح شوفه هينفعك جدا. بعد ما بتحدد كل الحاجات دي بتعمل تمبلت فيها ستوب ستارت كونتينيو تكنيك. بتكتب اول حاجه ايه هي اليونيك توبيك، هي الحاجه اللي ضيعت وقتك وما طلعتش اوتكم او ما طلعتش اوتبوت، او بالنسبه لك كانت ويست اوف تايم، او حجم المجهود اللي انت بذلته قصادها ما كانش والله قد الاوتكم اللي طلع من ناحيه ثانيه. ايه هي الحاجات اللي انت تكونتينيو تشتغل عليها وبتديها برايورتي؟ حاجات والله مهمه جدا بالنسبه لي، حاجات ما كانتش مهمه قوي، حاجات فيري ليس برايورتايزد. وبعد كده بتحدد بالظبط ايه الحاجات دي بالنسبه لك تكونتينيو عليها في ايه، وبتبدا تقسم ده الى تاسكس معينه او تاكتكس معينه، وبتوزع التاسكس ما بين التيم، او لو انت شغال لوحدك بتوزعها لنفسك على مدار السنه او على مدار الست شهور او على مدار الثلاث شهور زي التايم لاين اللي انت عايز تحدده. اخر حاجه مهمه جدا في الستوب ستارت كونتينيو تكنيك هي الحاجات اللي انت يونيك تو ستارت، هي الحاجات اللي انت بالنسبه لك ما عملتهاش السنه اللي فاتت او ما عملتهاش في البيريود اللي فاتت، محتاج ان انت تشتغل عليها من دلوقتي. هي الحاجات اللي انت كان المفروض تديها وقت لكن ما عرفتش نتيجه الزحمه اللي في الشغل يوميا، تبتدي تعمل حاجات اللي هي الستارت وتديها بالظبط تايم لاينز معينه، وبكده انت عرفت تستعمل ازاي ستوب ستارت كونتينيو تكنيك وهتوفر وقت كتير جدا في الشغل.